السلام عليكم، والله يمسيكم بالخير ويبارك فيكم، وفقنا الله وياكم يا حبي أرضاه. ما بعد أسأل الله منه وكرمه أن يوفقنا وياكم جميع مسلم، وأن يجعلنا وياكم من المقبولين في هذا الشهر المبارك الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا رب العالمين، اللهم آمين. أحبابي نفيد بمر، يعني جاني سؤال إلى قبل شوي، وقلت يعني سألني، قلت لازم أسولف الموضوع هذا عشان نفيد إخواننا اللي رابطين ببيوتهم. يعني السؤال هذا كذا مرة يجيني، ولكن قبل شوي السؤال يعني بغى يعني يضر طيور الرجال، فأنا بنفيد بإذن الله بموفقنا رب العالمين، نسأل الله ينفع ما نقول. أنا موضوع الطير اللي تربطه عندك، ركز على كلام، مع أني تكلمت في الموضوع هذا أول أظن على البرد، أن المكان ما يكون بارد برد حيل لا، والمكيف ما يكون على طيور، يعني تحط لك طير وتحط على المكيف تقول والله الطير والله بالجبال والبراد، حبيبي الطيور تجينا من حاشة لا كان عليها البرد والثلج، ما هي يعني تعبر علينا بوقت يكون هناك عندهم برد قاسي. يعني الطير ما جانا البرد العادي ما يضره ولا شيء. هذا واحد، يكون الجو معتدل داخل المربط، البرودة يعني زينة، أهم شيء إنه ما يحتر. ركز على كلامي، ما يكون محتر الطير داخل مربط، لأن هذه تسبب أكياس هواء للطير، يحتر مرة مرتين ثلاث أربع، بعدين يعني حظي نصيب. احتمال كبير 90%، مو أقول لك أنا 70 60 90% كاس هواء. الله يرفع عنا البلاء وجميع المسلمين، يعني لا يبتلي بهذا البلاء. فالجو يكون معتدل للطير حفاظا على الطير بإذن الله. هذا واحد. اثنين، وركز هذا السؤال اللي جاني قبل شوي، يعني يقول أعطيت طيوري بكومبلس، هذا مش اسمه، أنا ما أدري نطقت مضبوط ولا أخطيت فيه، المهم الفيتامين هذا. ليه؟ قال والله أعطي فيتامينات، يعني الوقت هذا لا تدخل أي علاج إلا للضرورة بالطير. هذا واحد. اثنين، البي كومبلس مش اسمه هذا، يعني الطير دام ما في شيء وأعصابه زينة الحمد لله وأموره طيبة، ما أعطيها الشيء هذا. علاج لا يدش علاج وقت القرناس إلا للضرورة، إلا الطير يكون مصاب بالمرض هذا، يعني أعالجه ماكو مشكلة. أما ندخل علاج مع قرناس الطير ليش؟ نقص فيتامين، ما ينقص فيتامين وأنت تمشي مكمل غذائي يا أخوان. مكمل غذائي معناه يكمل الغذاء اللي تعطيه، العلف اللي تعطيه البارد المجمد اللي يجي ما فيه فايدة، هذا يكمله. يجي فيه كذا فيتامين نافع شنو؟ حب الريش، يعني ولا يسرع بالريش بإذن الله، أمور كثيرة يعني تفيد بالقرناس. أنا ما أدخل بي من عندي مش اسمه هذا بي كومبلس مش اسمه، أو أدخل أي شيء، لا، علاجات نهائيا ما أعطي الطير إلا يكون عندي 4 طيور كلهم طقيتهن أبر. يقول والله في منهن يقوم قام يغمض ويفتح عيونه، تقول ما أدري شنو فيه والله. قلت إن شاء الله بإذن الله إني أعدم، ولكن لا تعطي علاج بل شو اسمه. قال والله أنا فيتامين، قلت مو سالفة، هذا شيء ما يحتاج الطير. البي كومبلس هذا حق الأعصاب وحق يعني فيتامين صحيح، ولكن حق الأعصاب. يعني أنا أدخل يعني علاج للطير وهو مو مضر الحمد لله، ما يصير. يعني في من الناس يعطي يقول هو غاية، أعطي أنا وقاية. والله الوقاية حبيبي ما تنفع في القرناس. أول ما دخل الطير أعطي عادي، أما الحين بالقرناس الكلمة هذا قاضب الطير والطقطق فيه بر، ولا أني وهو الطير سليم الحمد لله، أموره طيبة وعلفه زين ووجهه زين ويروبج ولا في أي مشكلة، ليش أنا أدخل عليه علاج لربما أني ضرره؟ فالوضع ما فيه. دخلت الطير أداريه بالمكمل غذائي لين بإذن الله يقرنس فيه خلاص. إذا بغيت أدخل شو اسمه الأوميجا 3 اللي هو زيت كبد الحوت، والفيتامين الاي هذا هم بعد بإذن الله ممتاز شو اسمه للقرناس ولا المدهنة ولا الريش كل أبوه، يعني بإذن الله 100%. هذا اللي فائدة وشفناها فضل رب العالمين، وقرنس فيها طيور يا رب لك الحمد والشكر كم سنة الحين من فضل رب العالمين، يا الله لك الحمد والشكر، ما شفنا ضرر من وراهن. ولكن العلاج ما دخل علاج أنا إلا متى؟ إلا شفت الطير فيه مشكلة، المشكلة لها علاجها، ما أدخل أي علاج وأشير ولا أسأل أي واحد وهذا يشير علي وهذا يعطيني شنو. والله بعزة جلال الله يكلموني ناس يقول فلان قال لي، ما بتحطط اسمه، يعني هو يشوفونه على بنا صقار وعلى بنا هذا يفهم بالعلاجات، والكثير يعني في البرامج هذه ما يقول ما أعرف. عنده أبو العريف صاير
اي شيء يسالونه على طول جاوب. ترى في ذمتك ركز على كلامي، شيء ما تعرفه قول ما اعرفه، والله ما في تنقيص لك، والله ما ينقص من قدرك. تدري ليه؟ لان يا ولد كلنا يعرف قدره، ولا قالوا عني ما اعرف، شو المشكله يعني؟ ولا اني اضر الطير ويدخل بذمتي، ترى في ذمتك لو يموت الطير. علاجات بشريه يعني في بعضهم ما هو علاج للمرض على نفسه، علاجات بشريه معروفه، ممكن في احد يعرف شيء احنا ما نعرفه، ولكن مو اي شيء. يعني في امور كثيره يدزون لي صور، والله لو نزلها هنا، ولكن ما ودي اسولف انا، لان نزلت ترى يعرف حاله الرجال اللي قال الرجال سوى الشكل جيب العلاج هذا. علاجات بشريه ما هي راكبه للمرض نفسه، نسال الله السلامه. يعني اليوم نبحث ونشوف العلاج شنو حقه، يطلع حق امر ثاني سبحان الله. فالحين انا اذا فيني قحه اعالج ايدي مثلا اتعالج، ما يصير. لابد تركز، مو نشيل على الناس على بن حساب ان انا اللي فاهم وانا اللي ابو العريف. وانا نصيحه اخو، ما تعرف شيء الصمت لك اولى. ما اعرف، شوف الناس اللي تعرف افضل واحسن. يعني والله في من الناس هني يعني انا اقول لكم اياها يعني خاصة العلاجات احرصوا من عندهم، نصيحة اخو احرصوا من عندهم، لا تاخذ اي علاج وتعطي طيرك وتبلى طيرك بعدين. عسى الله يوفقنا وياك ويسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.